اصدقائي صديقاتي، لاباس عليكم؟ بخير. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مشات لي الهضره، تلفات لي الهضره. ياك اموركم هانيه؟ صحتكم لاباس؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم على خير وبخير، صحه لاباس، امور هانيه، فرحانين مهنيين مرتاحين، ان شاء الله يكونوا كلشي على خير وبخير. اليوم جيت لكم فيديو اللي هو على لي بروموسيون اللي كاينين في لي بارافارماسي و بيان لي برودوي اللي عاطين معاهم دي برودوي اخرين في لا بارافارماسي. يعني بالنسبه للناس اللي كياخذوا شي حاجه في هذا الشيء يمشيو ياخذوه دابا، حيت كاينين فيه دي برومو يعني اللي فريمون انتريسون زوينين بزاف ويقدروا يستافدوا منهم. يعني بلاصه ما ياخذوا برودوي واحد ياخذوا جوج ويستافدوا منهم بزوج، علاش لا؟ فغادي نبداو باول بروموسيون اللي هي ديال إليوكير. بالنسبه للناس اللي تياخذوا هاد ليكران هاد ليكران إليوكير اللي هي هادي إليوكير 90 دايرين فيها دابا بروموسيون، كعاطين معاها لا كريم هيدراتون ديالها غراتوي. هاد لا كريم هيدراتون ديالها غير هي بوحدها، هانتوما فوالا، هي لا كريم هيدراتون ديالها بوحدها دايره 199 درهم، و ليكرون بوحدها دايره 163. هادو دايرين فيهم دابا بروموسيون الاشا ديال ليكرون بالبري ديال ليكرون، كيعطيوك كريم هيدراتونط غراتوي اللي هو داير 163. الباك فيه زوج ليكرون ولا كريم 163 درهم. يعني بالنسبه للناس اللي كياخذوا هاد ليكرون هادي فهذا اوفر فريمون زوين بالنسبه لهم. نتمنى انهم يسارعوا لاقرب باغا عندهم ويطلبوا هاد الباك هذا. ما تلقاوش عند كلشي، ولكن غير قولوها لهم راه يعاودوا ويكومونديوه لكم. نمشيو لوفر الثاني اللي كاين هو ديال تك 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 نشوفوا ديال روجي كافايس. الناس اللي مهتمين بلي جيل دوش ولا كريم دوش ديال روجي كافايس دايرين دابا الاشا ديال هاد ويل دو بان ديال روجي كافايس اللي هي ويل دارغون وباللوز، يعني بارغان وباللوز. كيعطيوك فيها هاد لا كريم دو دوش غراتوي، كيعطيوك فيها لا كريم دوش غراتوي، يعني الاشا ديال واحد غراتويتمون. هاد لو باك داير 130 درهم. هو راهي واحد فيهم داير 130 وهما دابا كاينين بجوجهم ب 130 درهم بالنسبه للناس اللي انتريسونط على حساب لي كريم دوش ولا لي ويل دوش. وكاين هاد لو شامبوان ديال كلوران دابا دايرينهم في البوتي موديل كله، يعني في اي نوع الناس اللي كيستعملوا هاد الشامبوان ديال كلوران. الصغير ديالو دايرين معاه، عاطين معاه دي ميلور، يعني اي شكل في كلوران، اي شامبوان في كلوران الا خديتي الصغير ماشي الكبير كتلقى معاه هاد لوفر هذا ديال 10 ميلور عاطينو معاه غراتوي. وكاينه هذا الناس اللي كياخذوا طوليريان، بيان سور طوليريان معروف، لو فون دو تان ديال لا روش بوزي، هو رقم 11 بالضبط، اللي فيه رقم 11 للناس اللي كيستعملوا رقم 11 طوليريان. عاطين معاه اون تروس، فوالا ها هو لو فون دو تان باش نوري لكم من الداخل كيف داير. الناس اللي كياخذوا لا روش بوزي طوليريان فون دو تان رقم 11 كاينين دابا دايرين مع هاد لوفر هذا تروس، يمشيو لاباغا ويدومونديو لوفر اللي فيه لا تروس، والاخرين عاطين معاهم لي ديماكيون. والناس اللي كيستعملوا نيكس ديودورون الاشا ديال وحده كيعطيوك وحده اوفر، يعني لي دو دايرين 122، لي دو دايرين 122 الاشا ديال وحده كيعطيوك وحده غراتوي. وكاين هاد ليكران هذا اكران او ميم طون اونتي تاش ديال فوتو وايت، اكران او ميم طون اونتي تاش، وعاطين معاه فون دو تان غراتوي، يعني فون دو تان موديل فونت، ماشي ايشانتيون ولا تيستر ولا مي موديل فونت، عطينا معاه غراتوي. وهو كذلك اكليرسيسونت، يعني كيفتح اللون ديال البشره. الناس اللي خاصهم اكران او ميم طون تكون كتفتح اللون ولا عندهم لي طاش في وجههم، كاينه هاد فوتو وايت وعطينا معاها لو فون دو تان غراتوي، يعني الاشا ديال ليكران كتاخذ معاها فون دو تان دايره 150 درهم، يعني الثمن ديال ليكران وراه تيعطيوك مع الفون دو تان تقريبا تا هو داير نفس الثمن. نجيو نقربوا لي زوفر هنا. كاين لا كريم هيدراتونط حتى هي تاع افين، لا كريم هيدراتونط ريش بالنسبه للناس اللي عندهم البشره الناشفه. كاينه هاد لا كريم هيدراتونط افيك لانديس دو بروتيكسيون 20، يعني ممكن انك تخرج بها الشمس ديرها بالنهار. كيعطوك معاها اون جيل نيتوايون بور لا بوسيج حتى هو ديال يعني موديل فون تا هو كيعطيولك اوفر مع لا كريم هيدراتونط. و
وفيشي دايرين هاد لو سيروم هذا نورمالمون. هاد لو سيروم ديال فيشي اباز ديال لاسيد هيالورونيك، حتى هو هيدغاطونت، يعني كيفتح لون ديال البشره، كيرطبها، عنده بزاف ديال المزايا. كديروا من الليل سينون كديريه كوم باز د مكياج قبل المكياج ديالك. ديرين معاه تروس وعاطين معاها، ديرين معاها لو تيرمال، ديرين معاها هاد البانسو على حساب الفون دو طون. الناس اللي تيديروا لي فون دو طون غيكونوا عارفينها. وعاطين معاها ميني اكران، ميني اكران سولير. دايرين معاها ميني ديماكيون، هادو كلهم ديال الصاك، يعني باش الناس اللي كيسافروا ولا شي حاجه هادو ديال الصاك. عاطين معاها هادي على حساب لي كريم باش كيداروا لي كريم على الوجه. وعاطين معاها ماسك، الماسك هذا مقاد، يعني هي كتحل ساشي وكديرها على الوجه نيشان. وعاطين معاها ايشانتيون ديال الفون دو تان باش كتجربوا الفون دو تان ديالهم. هاد لوفر هذا كله بلا تروس نورمالمون كتاخذ غير هذا داير 211 درهم، وكيعطيوك معاه اون تروس فيها هادشي كامل. يعني هاد لا تروس كامله دايره 211 درهم. يعني بالنسبه للناس اللي كيستعملوه، هو حتى هو كان كيخرج اوردونونس. بالنسبه للناس اللي كيستعملوه هو يعني يسارعوا يستافدوا من هذا العرض هذا. كاين هادي الناس اللي كيديروا لا بودغ ديال فيشي، لا بودغ ديال فيشي دايرين مع هاد لوفر حتى هي عاطين معاها تروس، ودايرين معاها من داخل شوفوا شنو كاين. كاين ديماكيون 3 زون، هذا ديماكيون هيدغاتاسيون يعني تستعمليه على الفيزاج كامل ومرطب في نفس الوقت. يعني الناس اللي كياخذوا لا بودغ ديال فيشي كاينه دابا اون تروس دايرين معاها ديماكيون. وهذا لوفر ديال نيوكس، هذا هادي ويل سيش ديال نيوكس، سي ويل سيش يعني كديرها على الشعر وعلى البشره او ميم طون هيدغاطونط، وما كتخليش لك ديك يعني البشره ديالك مزيته ولا يعني فريمون كديرها كتحسبها كتدخل مع البشره، كتخلي لك واحد الترطيب زوين وريحتها رائعه. الريحه ديالها غزاله، كنتمنى منكم انكم تجربوها. وعاطينك معاها كريم فريش يعني كريم هيدغاطونط. هادي اون كريم هيدغاطونط 48 اور ديال هيدغاتاسيون، كديريها تتخلي لك البشره يعني رطبه المده ديال 48 ساعه. وعاطينك معاها هادي ويل دوش، حتى هي نفس الريحه اللي كاينه في هذا الزيت، هادي ريحتها رائعه جدا غزاله. وداير عاطينك معاهم هاد الشميعه هادي اوفر. نورمالمون اللي كتاخدي عندك غير هادي وهادي وهادو راه كيكونوا اوفر. هاد الباك هذا يصلح كادو الا بغيتي تاخدي كادو لشي حد ولا شي حاجه. هذا باك زوين داير 450 درهم، يعني هادو كاملين دايرين 450 درهم. وبالنسبه للناس اللي كياخذوا ديرميدين دي كريم اكران سولير او ميم طون، يعني تانتي كتعطي البون مين ليكلا وانتي اج انتي ريد وهيدغاتاسيون وانتي تاش او ميم طون وتو تيب، يعني تو تيب دو بو، يعني كتمشي للبشره الناشفه ولا البشره الدهنيه. كيعطيوك معاه هذا الماسك، هذا ماسك اكسفوليون، يعني ماسك تصلح ديري ماسك وديري غوماج او ميم طون. يعني الاشا ديال هذه عندك هذه غراتوي، وكما قلت لكم الثمن ديالو 330. فوالا هادو هما لي برومو ديالنا اللي كانوا عندنا اليوم. روينت الدنيا انايا. فوالا هادو هما لي برومو اللي عندنا اليوم، كنتمنى انهم يكونوا عجبوكم، وكنتمنى اللي كياخذ شي حاجه يمشي يستافد دابا من هذا البرومو هذا. نتمنى ان شاء الله يكون هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش بشي جيم، بارطاجيو، واللي ما مشتركش معايا في القناه يدير كليكي على زر الاشتراك. وشكرا بزاف على المشاهده ديالكم الفيديو ديالي، شكرا بزاف.